वला तख़फ़ा अलैकुम अय्युहस्सादा शख्सियत फ़ज़ीलत शेख मोहम्मद मियां अन्नदवी फ़इन्न शख्सियतहु शख्सियतुन फ़ज़्ज़तुन अज़ीमा वलम यज़ल मअरूफ़न फ़िल औसातिल इल्मिय्या व महबूबन लदल उलमा बिज़काइही व नब्ल नफ़्सिही व दमासति ख़ुलुक़िही व हुवा अन्नहु लम युदर्रिस बाद तख़र्रुज मिन जामिअति दारिल उलूम नदवतिल उलमा वलाकिन्नहु लम यक़्ता अलाक़तहु अनिल बह्थ वल मुतालअह व अनिल मदारिसिल इस्लामिय्या व अन असातिज़तिहा व तुल्लाबिहा व अना अअरिफ़ु बिनफ़्सी क़द्रहु व मकानतहु फ़िल इल्मि वल अदब व अना मुअजबुन जिद्दन बिमुअहलातिहिल इल्मिय्यति वल अदबिय्या फ़इन्ननी उनादी फ़ज़ीलतहु अन यतफ़द्दल व युब्दी अम्मा फ़ी विताबिही मिन इल्मिन व अदब व अल्ला तक़्सुर व अल्ला तज़ीद इंतिबाअतहु अला सित्तति दक़ाइक़ फ़अरजू अश-शेख मोहम्मद मियां अन्नदवी हफ़िज़हुल्लाह। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رئيس الحفلة المبجلة والأساتذة الأجلاء الذين يعلمون في هذه الدار والطلبة، أيها الإخوة، أولا أشكر الله تبارك وتعالى بأن الله قد أتاح لي الفرصة الثمينة للمشاركة في هذه الحفلة المباركة الميمونة التي عقدت هذه الدار وهذه الجامعة بمناسبة النادي العربي لإعداد المواهب الخفية لدى الطلاب حتى يتمكن الطلاب أن يخطب أو أن يتكلم باللغة العربية الفصحى بطريق حسن. كنا شهدنا وشاركنا بمناسبة النادي العربي قبل 7 سنوات، وكان في ذلك الوقت يدير هذه الجامعة المباركة الميمونة فضيلة الشيخ محمد نظام الدين رحمه الله رحمة واسعة. إنه قد توفي قبل سنوات. إنه كان عالما ربانيا وداعيا مخلصا، وكان عضوا من الأعضاء للمجلس الاستشاري لدار العلوم ديوبند. إنه قد بذل جهوده الجبارة وقد ضحى نفسه وقد ضحى بكل شيء لتطوير هذه الجامعة المباركة الميمونة ولرقيها. فأدعوكم وأدعو الله تبارك وتعالى أن يغفر جميع ذنوبي وأن يدخل فسيح جناته وأن يتقبل خدماته. أيها الإخوة،
إني خفت بمسؤولية الحكم، لأنكم قد اشتهيتم وقدمتم خطباتكم كالخطباء المساقع، وكيف أميز بينكم؟ وقال فقيه من الفقهاء: من ولي القضاء فقد ذبح بغير سكين. هذه حالتنا. أيها الإخوة، إن الخطابة تتجلى أهمية الخطابة عن الآيات القرآنية، حيث قال الله سبحانه وتعالى: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما البيان؟ البيان هو العواطف، هو المشاعر، هم المشاعر التي تجول في خواطرنا لكي تتأثر بقلوب المستمعين وقلوب المخاطبين وقلوب الناس. وقال تعالى في موضع آخر عن قصة داود عليه السلام: وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وقال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. وتتجلى أهمية الخطابة عن الأحاديث النبوية الشريفة، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: وكان كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم كلاما فصلا يفهم كل من سمع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نظر الله من سمع مقالتي فبلغه كما سمع، فرب مبلغ أوعى من سامع. لما نزلت هذه الآية: وأنذر عشيرتك الأقربين، فجمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا وخطب أمامهم وقال: يا معشر قريش، أنقذوا أنفسكم من النار، إني لا أملك لكم من الله ضرا ولا نفعا. أنقذوا يا بني الناس، إني لا أملك لكم من الله ضرا ولا نفعا. وقال: أنقذوا يا بني أنفسكم من النار، إني لا أملك لكم من الله ضرا ولا نفعا. يا فاطمة أنقذي نفسك من النار، إني لا أملك لك من الله نفعا ولا ضرا. هذه الخطبة تتجلى منها أهمية الخطابة، وتتجلى أهمية الخطابة عن الخطب التي خطبها أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وخطب لهم وقال: ارتحلت الدنيا مدبرة وارتحلت الآخرة مقبلة، لكل واحد منها بنون، ولا تكونوا من أبناء الدنيا وكونوا من أبناء الآخرة، فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. أيها الإخوة، إن الخطابة لها أهمية كبيرة، لها أهمية واضحة كالشمس في رابعة النهار. وإن اللغة العربية لها شرف وفضل بأن السخيرة الإسلامية
وإن الذخيرة الإسلامية من القرآن والحديث والسيرة وعلوم الحديث والفقه وما إلى ذلك من الفنون الإسلامية قد تدون بهذه اللغة العربية الفظة. وقد نزل في هذه اللغة العربية المباركة الدستور الإلهي: إنا أنزلناه بلسان عربي مبين، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إن الله تبارك وقد تكفل الله سبحانه وتعالى بحفظ هذه اللغة العربية الفظة، حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إن كثيرا من اللغات في العالم قد بادت ونسيت وماتت وميتت، ولكن اللغة العربية قد بقيت وتبقى إلى السماوات والأرض إن شاء الله، لأنها لغة خالدة، لأنها لغة معجزة، لأنها لغة القرآن، لأنها لغة أهل الجنة. يتكلم أهل الجنة في الجنة باللغة العربية، ولا يستفيد أي طالب إسلامي من هذه الفنون الإسلامية بدون المهارة والمهارة في هذه اللغة العربية الفظة. إن هذه اللغة هي أداة التعارف بين ملايين البشر الذين انتشروا في آفاق الأرض مشارقها ومغاربها. وها أنا أقدم أمامكم قصة لا أنساها. إني سافرت إلى مكة المكرمة قبل 2 لأداء فريضة الحج، وذهبت في سوبر ماركت ولقيني شاب عربي وهو يسألني عن الأوضاع الراهنة في الهند، فبينت أمامه بغاية من الوضوح الأوضاع الراهنة التي توجد في الهند، فسمع مقالتي وقال: كيف تتكلم باللغة العربية؟ ودعا صاحبه وهو يقول: تعال يا محمد، تعال يا محمد، إن هذا الرجل من الهند وهو يتكلم باللغة العربية الفصيحة وهو أفصح منا لسانا، وهو يتعجب. وهنا أقدم أمامكم نقطة، لا نقطة بل نكتة، يقال باللغة الأردية تشتكلا. إني ذهبت في السوق وزوجتي معي في موسم الحج في مكة المكرمة، واشتريت 3 حجاب، فسألني صاحب المتجر العربي: هل لديك 3 زوجات؟ قلت: لا، طوبى لكم ب3 أو 4 زوجات، نحن الأعجمي، نحن نخاف من امرأة واحدة، أين نحن من 4 زوجات؟ وسمع هذا الحوار الذي جرى بيني وبين صاحب المتجر زوجتي، وهي تسألني ماذا يقول هذا صاحب المتجر، فقلت له باللغة الأردية وهو يقول: هل لديك 3 زوجات؟ فقال لي: لا حول ولا قوة إلا بالله، دع هذا صاحب المتجر، دع هذا صاحب. أيها الإخوة،
هذه فائدة معرفة اللغة العربية. وقد وصلت، وكان ذلك اليوم في مكة المكرمة آخر يوم ويوم الجمعة، وإني أريد أن أصلي صلاة الجمعة في قبر الحرم المكي، وعندما وصلت إلى باب الحرم المكي أنكرني الجندي ومنعني وقال لي الصلاة على الطابق الأول، الصلاة على الطابق الأول. فسلمت عليه فقلت له يا أخي إني أريد أن أصلي صلاة الجمعة بالإطمئنان والهدوء والسكون، وإني أريد قبل صلاة الجمعة صلاة التسبيح، ثم نتلو القرآن الكريم، ثم ندعو لك أن يبارك في عمرك وأن يطيل الله بقاءك وأن يتقبل خدماتك العالية. فقال لي تفضل يا شيخ، تفضل يا شيخ. هذه فائدة معرفة اللغة العربية التي نستعملها